Maghreb United, Algérie, Maroc, Tunisie réunifiée. Maghreb United, partir loin pour fuir les problèmes qu'on a dans la tête. Mec, Maghreb United, Farid Williams au clavier, Rachid le Toulousain au percu. Maghreb United. منتخب المصري لو لعب مع الجزائر زي ما لعب النهارده مع الكاميرون كده مش هيكسب، لانه زميلنا المذيع الجزائري في نهاية مباراة الجزائر قال له ايه؟ قال له يا ابو تفليقة اعملها زي ما عملتها قبل كده في ام درمان، ابعت الطيارات. فانا ابو ناشد الرئيس ابو تفليقة جايز الاخ المعلق يعني ايه كان واخداه الحماس او بيقول ابعت الطيارات مثلا فيها المشجعين العاديين، فارجو الا تكون نفس الطائرات بتاعة ام درمان. وناشد اخواننا الجزائريين عدم ارسال طائرات فيها جمهور. انا ما اقصدش الجمهور العادي، انا اقصد الجمهور ايه، ارجو يعني خلوا بقى الموضوع ده يعدي على خير يا جماعة، وإلا هتبقى مأساة وهتبقى مشكلة. We'll be right back.